سألتها: انت كمان عربيتك وقفت هنا؟ ما ردتش، بس بصيت لي بصة غريبة أوي خلتني أسكت خالص. الراجل كمل سواقة، وحسيت إن الجو في العربية بقى متوتر. بعدها بنص ساعة وقف تاني ونزل، وجاب شاب تالت ركب معانا. شاب صغير، محدش فينا اتكلم. بعدها نزل المرة التالتة، وقف وجاب ست كبيرة في السن. كلهم كانوا ساكتين، كلهم شكلهم غريب وهدومهم غريبة، هدوم قديمة. مكدبش عليكم، بدأت أحس بخوف حقيقي. حاولت أفتح شباك العربية بس لقيته مقفول. سألته: واحنا رايحين فين بالظبط، أو اسم القرية اللي احنا رايحينها؟ بصلي وقال لي: متقلقش، رايحين مكان أمان زي كل مرة. استغربت الكلمة زي كل مرة دي. فجأة لاحظت حاجة غريبة. لاحظت إن الركاب التلاتة اللي راكبين ورا ما كانوش بيتنفسوا، وعيونهم كانت ثابتة، مش بترمش حتى. قلبي بدأ يدق بسرعة. حاولت أهدي نفسي وأقنع نفسي إن ده من التعب بس. لقيته مرة واحدة حود من الطريق الرئيسي لطريق تاني. سألته: إحنا فين؟ إحنا قربنا نوصل؟ رد عليا وقال لي: متقلقش، إحنا قربنا نوصل. فجأة البنت اللي ورا اتكلمت، قالت بصوت كأنها بتهمس: